مش حتقصي لسانك وتخففي زن على دينة ابنك، بدنا كل شوي والتاني صبي بدنا صبي بدنا صبي وتخربي له بيته. إيه اسمعي المثل لليوم شو بيقول، اللي بحطوا الخرا بتجيبوا المرا. هاشتاج هيدي خلفتك. ولك خيبة الأمل أمك عرفتها لما خبروها وشافت خلفتها. اللي ذكرته بنحط على راسك، من ريحتك وسمعتك المعفنة من راسك لأساسك. لما خبروها فكرت عندها صبي، طلع في عندها مخنث بعده لهسه بحبي حبي. هاشتاج ريحتك طالعة.